بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته، عمدا أو خطأ، سرا أو علانية، وأتوب إليه، من الذنب الذي يعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أعوذ بك من أن نشرك بك شيئا وأنا أعلم به، وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما، واستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله،
وهو معهم إذ يبشرون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الأرض والآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. هذه تعظيما لسيدنا محمد صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وعلينا وعلى والدينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الإمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل القفار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار.
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريضا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا ملك يا قدوس يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا سلام يا مؤمن يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا مهيمن يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا خالق يا باري يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا مصور يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا قهار يا وهاب يا ذا الجلال والإكرام. يا
رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا عليم يا قابض يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا باسط يا خافض يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رافع يا معظ يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا مضل يا سميع يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا بصير يا حكم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا عدل يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا خبير يا حليم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا عظيم يا غفور يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا شكور يا علي يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا كبير يا حفيظ يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا مقيت يا حسيب يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا جليل يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رقيب يا مجيب يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا واسع يا حكيم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا ودود يا مجيد يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا باعث يا شهيد يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حق يا وكيل يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا كبي يا متين يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا ولي يا حميد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله يضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في
سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله العزيز الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع
البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العزيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم المدود الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين المنج الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الباني المستعان البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المعنى الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور أسماء النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث